بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. وقفنا عند باب التسمية على كل حال وعند الوقاع. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا جرير عن منصور عن سالم بن أبي الجعد عن كريب عن ابن عباس رضي الله عنهما يبلغ النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: لو أن أحدكم إذا أتى أهله قال بسم الله اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا فقضي بينهما ولد لم يضره. هنا في الباب يقول: باب التسمية على كل حال وعند الوقاع. الوقاع المراد به هنا الجماع. باب التسمية على كل حال وعند الوقاع، فهو من باب عطف الخاص على العام. على كل حال عام، والوقاع هذا خاص، فهو عطف خاص على عام. وهنا خص الجماع بالذكر للاهتمام به. باب ما يقول عند الخلاء للاهتمام به. مستحب، نعم، على كل حال. أي ليس من فروض الوضوء، ليس من أركانه ولا من فروضه، وإنما من مستحبات. باب ما يقول عند الخلاء. قال الإمام البخاري: حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن عبد العزيز بن صهيب قال: سمعت أنسا يقول: كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم إذا دخل الخلاء قال: اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. تابعه ابن عرعرة عن شعبة، وقال غندر عن شعبة: إذا أتى الخلاء. وقال موسى عن حماد: إذا دخل. وقال سعيد بن زيد: حدثنا عبد العزيز: إذا أراد أن يدخل. هنا قوله باب ما يقول عند الخلاء. ما يقول عند الخلاء يعني عند إرادة دخول الخلاء. إذا أراد أن يدخل الخلاء وكان معدا لذلك. إذا أراد دخول الخلاء يعني إذا أراد أن يدخل الخلاء. قوله هنا الخبث بضم المعجمة، يعني الخاء بضمها، وضم الباء. ورد الخبث والخبث بضم المعجمة والباء، وورد كذلك بسكون الباء، يقال خبث، الخبث والخبث. والخبث جمع، والمفرد منه خبيث. والخبائث كذلك جمع، والمفرد خبيثة. والمراد هنا الخبث والخبائث المراد بها ذكران الشياطين وإناثهم. المراد بالخبث والخبائث ذكران الشياطين وإناثهم. قوله إذا دخل الخلاء يعني إذا أراد دخول الخلاء يقول هذا الذكر، يعني يقول هذا الذكر عند إرادة دخول الخلاء: اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. فيقوله عند إرادة الدخول، لا بعد الدخول. طبعا هنا هذا في الأماكن المعدة لقضاء الحاجة، يعني مكان معد لقضاء الحاجة، فقبل أن تدخل تقول هذا الذكر. لكن لو كنت في صحراء فمتى تقول هذا الذكر؟ قالوا والكلام هنا في مقامين: أحدهما
هل يختص هذا الذكر بالأمكنة المعدة لذلك لكونها تحضرها الشياطين كما ورد في الحديث، أم يشمل حتى لو بال في إناء مثلا في جانب البيت، يعني ليس في مكان معد؟ الأصح أنه يشمل الاثنين، يشمل الاثنين. متى يقول ذلك؟ إذا كان هناك مكان معد لقضاء الحاجة فيقوله قبل الدخول، وإذا كان في صحراء ليس هناك مكان معد لقضاء الحاجة في الصحراء فيقوله في أول الشروع كتشمير ثيابه مثلا، وهذا هو مذهب الجمهور، يعني عندما يشمر ثوبه يرفع ثوبه يقول هذا الذكر. طيب إذا نسي هل يقوله؟ قال نعم، يقوله بقلبه لا بلسانه. إذا نسي فإنه يقوله بقلبه لا بلسانه. باب وضع الماء عند الخلاء. قال الإمام البخاري حدثنا عبد الله قال حدثنا هاشم قال حدثنا ورقاء عن عبيد الله بن يزيد عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم دخل الخلاء فوضعت له وضوءا. انظروا هنا الواو ايش، مفتوحة ولا مضمومة؟ مفتوحة. قال فوضعت له وضوءا. قال من وضع هذا؟ قال فأخبر فقال اللهم فقهه في الدين. قال هنا باب وضع الماء عند الخلاء. الخلاء بالمد الخلاء، وهو حقيقته المكان الخالي. الخلاء حقيقته المكان الخالي، ثم استعمل في المكان المعد لقضاء الحاجة. الخلاء مكان خالي، يقال ذهب إلى الخلاء، الأصل هو المكان الخالي، لكنه استعمل هذه اللفظة في ماذا؟ في المكان الذي يعد لقضاء الحاجة. قوله فوضعت له وضوءا اللي هو بفتح الواو، يعني وضعت له ماء ليتوضأ به. فوضعت له وضوءا يعني ماء ليتوضأ به. هنا في هذا الحديث يؤخذ منه فائدة استحباب المكافأة بالدعاء. من أين أخذنا هذا؟ من قول النبي صلى الله عليه وسلم لابن عباس عندما وجد هذا الماء مع أنه لم يطلبه منه، قال اللهم فقهه في الدين. قالوا يستحب المكافأة بالدعاء. ابن عباس رضي الله عنهما كأنه تردد بين ثلاث أمور: إما أن يدخل إليه بالماء الخلاء، أو يضعه على الباب ليتناوله النبي صلى الله عليه وسلم من قرب من مكان قريب، أو لا يفعل شيئا. فكان عنده ثلاث أمور: إما إدخال الماء إليه، وإما وضعه بقرب منه، وإما أنه لا يفعل شيئا من ذلك. فترجح له الثاني، وهو إدخاله بقرب منه، لأن قال في الأول تعرضا للإطلاع، وفي الثالث يستدعي مشقة في طلب الماء لو ما أتى له بماء، والثاني أسهلها أنه يكون هذا الماء بجواره. ففعله يدل على ذكائه، فناسب أن يدعى له بالفقه وبالتفقه في الدين ليحصل به النفع، وفعلا فهو حبر هذه الأمة وبحرها رضي الله عنهما. باب لا تستقبل القبلة بغائط أو بول إلا عند البناء، جدار أو نحوه. قال حدثنا آدم قال حدثنا ابن أبي ذئب قال حدثنا الزهري عن عطاء بن يزيد الليثي عن أبي أيوب الأنصاري قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا أتى أحدكم الغائط فلا يستقبل القبلة ولا يوليها ظهره، شرقوا أو غربوا. شرقوا أو غربوا. قال إذا أتى أحدكم الغائط، والغائط هنا كناية عن قضاء الحاجة،
فلا يستقبل القبلة ولا يوليها ظهره، شرقوا أو غربوا. هنا في الباب قال إلا عند البناء جدار أو نحوه. الجدار معروف، يعني إذا كان في جدار معناته أن هناك حائل بينك وبين القبلة. قال إلا عند البناء كبناء جدار أو نحوه أو غيره كالأحجار الكبار، قد يكون في حجرة كبيرة أو خشب ساتر بينك وبين القبلة. قال باب لا تستقبل القبلة إلا عند البناء جدار أو نحوه. دل الحديث هنا، نعم، ساتر حاجز. دل حديث ابن عمر على جواز استدبار القبلة في الأبنية، لأن الإمام البخاري كما سبق وكما معروف عندكم فقهه في تراجمه، فقال لا يستقبل، قال باب لا يستقبل القبلة إلا، يعني يقول لا تستقبل القبلة بغائط أو بول، ثم استثنى إلا عند البناء، يعني إذا كان هناك بناء أو وجود جدار أو نحو الجدار، حينها يجوز لك أن تستقبل القبلة. قال دل هذا الحديث على جواز استدبار القبلة في الأبنية، وكذلك حديث جابر على جواز استقبالها. نعم. ورد في بعض كانوا في الشام وكانوا لا يستقبلون القبلة ولا يستدبرونها في الشام عند قضاء بناء على هذا. طبعا يعني هذه الأحاديث التي فيها النهي عن استقبال القبلة واستدبارها مخصوصة أو مقيدة بالأحاديث التي واردة بتقييد وجود بناء، واضح؟ فهنا يكون النهي على عمومه إذا لم يكن هناك حاجز. لو كنت مثلا في صحراء وليس موجود حاجز لا جدار ولا غيره، لا يجوز لك أن تستقبل قبلة ولا تستدبرها. أما إن وجد فجاز لك ذلك، واضح؟ ولذلك هنا فرقوا بين البنيان وبين الصحراء، وهذا هو مذهب الجمهور. فقوله هنا فلا يستقبل القبلة، القبلة هنا اللي هي الكعبة، هنا في القبلة العهد، والمراد بها الكعبة، أي لا يستقبلها ولا يوليها ظهره، يعني لا يستدبرها، لا يستقبلها ولا يوليها ظهره، يعني لا يستدبرها. باب من تبرز على لبنتين. قال الإمام البخاري حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن يحيى بن سعيد عن محمد بن يحيى عن عمه واسع عن عبد الله بن عمر أنه كان يقول، هذا حديث عبد الله بن عمر، أنه كان يقول إذا قعدت على حاجتك فلا تستقبل القبلة ولا بيت المقدس. فقال عبد الله بن عمر لقد ارتقيت يوما على ظهر بيت لنا، لقد ارتقيت يوما على ظهر بيت لنا فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم على لبنتين مستقبلا بيت المقدس لحاجته، وقال لعلك من الذين يصلون على أوراكهم، فقلت لا أدري والله. قال مالك يعني الذي يصلي ولا يرتفع على الأرض يسجد وهو لاصق بالأرض. قوله باب من تبرز
على وزن تفعل، من البراز بفتح الباء، فتح الموحدة، البراز، باء من تبرز أي من البراز وهو الفضاء الواسع، وكنوا به هنا عن الخارج من الدبر وهو الغائط كما تقدم في الغائط. إذن تبرز ماخذ من ماذا؟ من البراز، والبراز لغة هو المكان الواسع، ولكنه هنا أتوا به وأرادوا به الخارج من الدبر، كنوا به عن الخارج من الدبر. على لبنتين، باء من تبرز على لبنتين، لبنتين مثنى والمفرد منه لبنة، واللبن هو الذي يصنع من الطين أو غيره للبناء. قوله إذا قعدت، إذا قعدت يعني على حاجتك، وهنا ذكر القعود لكونه هو الغالب، وإلا حتى حال القيام كذلك لا يجوز لك استقبالها ولا استدبارها، لكن الغالب عند قضاء الحاجة هو القعود. إذا قعدت على حاجتك، هنا كن بها عن ماذا؟ عن التبرز، قضاء الحاجة، فلا تستقبل القبلة. هنا في الحديث، حديث عبد الله بن عمر يقول لقد ارتقيت يعني صعدت يوما على ظهر بيت لنا، على ظهر بيت لنا، وفي رواية على ظهر بيتنا، وفي رواية على ظهر بيت حفصة، على ظهر بيت لنا، على ظهر بيتنا، على ظهر بيت حفصة. فهنا تارة أضاف البيت لنفسه، وتارة أضافه لأخته حفصة. الجمع بين هذه الروايات أن يقال إضافته البيت إلى نفسه على سبيل المجاز لكونها أخته. النبي صلى الله عليه وسلم رآه على ظهر بيت حفصة، فابن عمر قال على ظهر بيت لنا أو على ظهر بيتنا، فأضاف بيت حفصة له. وفي بعض الروايات على بيت حفصة، فإضافة البيت له مجازا على سبيل المجاز لكونها أخته. وأضيفت إلى حفصة لكونه بيتها الذي أسكنها فيه النبي صلى الله عليه وسلم. واضح؟ عندما قال في على بيت حفصة يعني بيتها الذي أسكنها فيه النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ثم استمر هذا البيت في يدها إلى أن ماتت، فورثه عبد الله بن عمر، كان هو الوريث الوحيد لها شقيقها، فهو الذي ورث هذا البيت، فصار بيتا له باعتبار ما سيكون قبل وفاتها رضي الله عنها وأرضاها. واضح الآن؟ إذن عندنا وكل هذه الروايات في الصحيح، على ظهر بيت لنا، على ظهر بيتنا، على ظهر بيت حفصة، فأضيف إلى ابن عمر مجازا أو باعتبار ما سيكون، وفعلا هذا الذي كان، وأضيف إلى حفصة باعتبار أن النبي صلى الله عليه وسلم أسكنها فيه فصار بيتا لها. هنا
يقول ابن عمر: رقيت، يعني صعدت السطح. لماذا؟ يعني هل يريد أن يرى النبي صلى الله عليه وآله وسلم؟ قال هنا: ولم يقصد ابن عمر الإشراف على النبي صلى الله عليه وآله وسلم في تلك الحالة، وإنما هكذا صعد، وما كان يعرف أن النبي صلى الله عليه وسلم على سطح بيت حفصة. قال: وإنما صعد السطح لضرورة له، كما في رواية أخرى، فحانت منه التفاتة فرأى النبي صلى الله عليه وسلم على لبنتين فرآه. فهنا لما اتفقت له رؤيته في تلك الحالة من غير قصد، أحب أن لا يخلي ذلك من فائدة، فحفظ هذا الحكم الشرعي، وكأنه إنما رآه من جهة ظهره حتى ساغ له تأمل الكيفية المذكورة. يعني لو كان مستقبلا لا يمكن أن يتأمل فيه، وإنما رآه من جهة ظهره، فنظر إلى الكيفية التي كان عليها النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وأنه كان على لبنتين. وهذا فيه دلالة على شدة حرص الصحابي على تتبع أحوال النبي صلى الله عليه وآله وسلم ليتبعها. نعم. اللبنتين يضع عليهما قدمين رجليه أو ركبتين. رجليه يجلس يقعد عليهما. قوله: يصلون على أوراكهم، وهو الذي يلصق بطنه بوركيه إذا سجد، يعني لا يتجافى في سجوده. الأصل إذا سجد الإنسان أن يتجافى وأن يرفع بطنه عن وركيه، ولا يلصق بطنه بوركيه إذا سجد. قال في النهاية: وفسر بأنه يفرج ركبتيه فيصير معتمدا على وركيه. باب خروج النساء إلى البراز. قال الإمام البخاري بسنده عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن أزواج النبي صلى الله عليه وآله وسلم كن يخرجن بالليل إذا تبرزن إلى المناصع وهو صعيد أفيح، فكان عمر يقول للنبي صلى الله عليه وآله وسلم: احجب نساءك، فلم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يفعل. فخرجت سودة بنت زمعة زوج النبي صلى الله عليه وسلم ليلة من الليالي عشاء، وكانت امرأة طويلة، فناداها عمر: ألا قد عرفناك يا سودة، حرصا على أن ينزل الحجاب، فأنزل الله آية الحجاب. الحديث. قوله هنا: باب خروج النساء البراز. البراز كما مر معنا هو الفضاء، وكني به عن قضاء الحاجة. عندنا البراز بفتح الباء، والبراز بكسر الباء. يقال براز وهو المكان الفضاء، ويقال البراز بكسر الباء وهو لغة المبارزة في الحرب. وأيضا البراز كناية عن الغائط. براز، البراز بكسر الباء لغة هو المبارزة في الحرب، وكذلك يطلق على الغائط الخارج من السبيل، يقال له براز. فمن فتح قال البراز أراد الفضاء، فإن أطلقه، إذا قلنا يطلق على الخارج من السبيل، فهو من باب إطلاق اسم المحل على الحال. ومن كسر وقال البراز أراد نفس الخارج، يعني البراز عندنا هو المكان الواسع، لكنه يطلق ويكنى عن الخارج الغائط.
وإذا قلنا البراز فهو نفس الغائط الذي يخرج، هو الذي يخرج نفسه. قوله في الحديث هنا كنا يخرجن بالليل إذا تبرزن إلى المناصع، يعني ما كنا يخرجن إلا في الليل فقط، وهذا قبل أن تتخذ الكنف في البيوت، فكنا يخرجن إلى الأماكن الواسعة الفاضية خلاء، إلى المناصع. والمناصع جمع منصع، وهي أماكن معروفة من جهة البقيع، أماكن معروفة من جهة البقيع كنا زوجة النبي صلى الله عليه وسلم يخرجن إليها لقضاء الحاجة. ثم قال الأفيح، وهو صعيد أفيح يعني واسع متسع، أفيح يعني متسع. قوله يعني قول عمر أحجب نساءك، كان يقول النبي صلى الله عليه وسلم أحجب نساءك، أي يمنعهن من الخروج من بيوتهن، يمنعهن من الخروج من بيوتهن، بدليل أن عمر بعد نزول آية الحجاب قال لسودة ما قال، يعني كانت معروفة قبل الحجاب، فعندما رآها بعد الحجاب رأى شخصها، يعني رأى هيئتها. وكان عمر رضي الله عنه يريد أن لا يخرجن أصلا، يريد أن لا يخرجن، فرأى هيئتها فقال ما قال رضي الله عنه وأرضاه. فيحتمل أن يكون أراد أولا الأمر بستر وجوههن، فلما وقع الأمر بذلك بستر الوجه أراد أن يحجب أشخاصهن مبالغة في التستر، فلم يجب لأجل الضرورة. يعني عمر رضي الله عنه بعد أن نزل الحجاب في تغطية الوجه أراد أن لا يخرجن، أن لا ترى هيئتهن، ولذلك قال ما قال عن سودة رضي الله عنها، يعني عندما خرجت وكان يعرفها قبل الحجاب فرأى هيئتها، فهو لا يريد أن تخرج أصلا. فهنا فقد كان لهن في التستر فكان عمر بعد نزول آية الحجاب يريد المبالغة في تسترهن بحيث لا يخرجن أصلا، وهذا لم يجب إليه لأجل الضرورة. ونزول آيات الحجاب تعد من موافقات عمر رضي الله عنه. ولزوجات النبي صلى الله عليه وسلم في التستر عند قضاء الحاجة حالات، أولها بالظلمة، لأنهن كن يخرجن بالليل دون النهار، كما قالت عائشة رضي الله عنها في الحديث كن يخرجن بالليل إذا تبرزن. فالحالة الأولى أنهم كن يخرجن بالظلمة في الليل. قال هنا حدثنا زكريا قال حدثنا أبو أسامة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال قد أذن أن تخرجن في حاجتكن، وهذا خروج لماذا؟ للضرورة. قال هشام يعني البراز. وهنا يعني سودة خرجت بعدما ضرب الحجاب لحاجتها، يعني لقضاء الحاجة، وكانت رضي الله عنها كانت عظيمة الجسم، فرآها عمر بن الخطاب فقال يا سودة
أما والله ما تخفين علينا فانظري كيف تخرجين. فرجعت فشكت ذلك النبي صلى الله عليه وآله وسلم وهو يتعشى، فأوحي إليه فقال إنه قد أذن لكن أن تخرجن لحاجتكن. يعني كما سلف عمر رضي الله عنه كان يريد أن لا يخرجن أصلا ولا ترى هيئتهن رضي الله عنه وأرضاه، لكنه جاز لهن الخروج للضرورة. قال ابن بطال هذا يستفاد من هذا الحديث أنه يجوز للنساء التصرف فيما لهن الحاجة إليه من مصالحهن، وفيه مراجعة الأدنى للأعلى فيما يتبين له أنه الصواب، وحيث لا يقصد التعنت. مراجعة الأدنى للأعلى عندما رجعت سودة النبي صلى الله عليه وسلم وأخبرته بكلام عمر، وفيه منقبة لعمر وهو حرصه على حجاب زوجات النبي صلى الله عليه وآله وسلم. وفيه جواز كلام الرجال مع النساء في الطرق للضرورة، إذا هناك ضرورة للكلام فلا بأس. وفيه جواز الإغلاظ في القول لمن يقصد الخير، يعني كأن عمر رضي الله عنه أغلظ القول في كلامه لسودة وهو يريد بذلك الخير. وفيه جواز وعظ الرجل أمه في الدين. كيف أخذنا هذه الفائدة؟ أم المؤمنين سودة أم المؤمنين، فهي أم عمر تعتبر، فهو يجوز للرجل أن يعظ أمه في الدين لأن سودة من أمهات المؤمنين. وفيه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان ينتظر الوحي في الأمور الشرعية، وكلامه صلى الله عليه وسلم وحي، إن هو إلا وحي يوحى، وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. ولذلك عبد الله بن عمر لما كان يكتب كل شيء يسمعه من النبي صلى الله عليه وسلم عيب في ذلك، كيف تكتب والنبي صلى الله عليه وسلم يتكلم في الرضا والغضب؟ فأمسك عن الكتابة، ثم قابل النبي صلى الله عليه وسلم فأخبره بذلك فقال اكتب والذي نفسي بيده ما خرج منه إلا حق، يعني من فيه صلى الله عليه وآله وسلم. باب التبرز في البيوت. قال حدثنا إبراهيم قال حدثنا أنس عن عبيد الله عن محمد بن يحيى بن حبان عن واسع بن حبان عن عبد الله بن عمر قال ارتقيت فوق ظهر بيت حفصة، وهذا مر معنا الرواية السابقة. قال هناك في الرواية السابقة ارتقيت على بيت ظهر لنا، وهنا قال ارتقيت فوق ظهر بيت حفصة لبعض حاجتي فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقضي حاجته مستدبر القبلة مستقبل الشام. قوله هنا باب التبرز في البيوت، ذكر المصنف هنا في هذه الترجمة ليبين أن خروج النساء للبراز لم يستمر، لأنه بعد ذلك اتخذت الأخلية في البيوت فاستغنينا عن الخروج إلا للضرورة. قال هنا الحديث الثاني قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا يزيد قال أخبرنا يحيى عن محمد بن يحيى أن عمه واسع بن حبان أخبره أن عبد الله بن عمر أخبره قال لقد ظهرت ذات يوم على ظهر بيتنا. هذه الرواية الثالثة، على ظهر بيتنا، هناك بيت لنا، ثم الحديث الثاني بيت حفصة، ثم هذه الرواية على ظهر بيتنا. لقد ظهرت ذات يوم على ظهر بيتنا فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قاعدا على لبنتين مستقبل بيت المقدس. في رواية مستقبل بيت المقدس مستدبر القبلة أي الكعبة. وهذا
من لوازم من كان بالمدينة من استقبل الشام فإنه سيستدبر الكعبة، يعني كونه استقبل بيت المقدس وبيت المقدس في الشام يلزم منه استدبار الكعبة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان في المدينة. باب الاستنجاء بالماء. قال سمعت أنس بن مالك يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا خرج لحاجته أجيء أنا وغلام معنا إداوة من ماء يعني يستنجي به. أجيء أنا وغلام، هذا أنس بن مالك يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا خرج لحاجته يعني قضاء حاجته أجيء أنا وغلام. الغلام هذا صرح فيه في بعض الروايات أنه عبد الله بن مسعود، أنه عبد الله ابن مسعود. معنا إداوة، الإداوة هي الإناء الذي يوضع فيه الماء، إداوة من ماء يعني يستنجي به. باب من حمل معه الماء لطهوره. هنا الطاء مفتوحة ولا مضمومة؟ مضمومة. لطهوره الفعل يتطهر به. وقال أبو الدرداء أليس فيكم صاحب النعلين، يريد به النبي صلى الله عليه وسلم، أليس فيكم صاحب النعلين والطهور والوساد. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن أبي معاذ قال سمعت أنسا يقول كان صلى الله عليه وسلم إذا خرج لحاجته تبعته أنا وغلام منا معنا إداوة من ماء. هنا قوله باب من حمل معه الماء لطهوره بالضم أي ليتطهر به. وقول أبي الدرداء هنا، وهذا يعتبر من الأحاديث المعلقة ويكثر منها الإمام البخاري في صحيحه ومر معنا منها كثير، ويذكر في تراجم الأبواب الأحاديث المعلقة التي ليس على شرطه، وهنا يذكرها بصيغة الجزم. قال أبو الدرداء يعني يحذف السند كله ويأتي بالصحابي مباشرة. وقال أبو الدرداء أليس فيكم صاحب النعلين والطهور. والمراد بصاحب النعلين وهو النبي صلى الله عليه وآله وسلم، لكنه أرادوا به هنا في هذا الحديث عبد الله بن مسعود، لأنه كان يتولى خدمة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. قيل له صاحب النعلين لأنه كان يخدم النبي صلى الله عليه وسلم وكان يحمل نعليه فنسبت إليه، وإلا صاحب النعلين هو النبي صلى الله عليه وآله وسلم. قول أنس هنا أنا وغلام منا، المراد يعني من الصحابة رضي الله عنهم، وهو عبد الله ابن مسعود. باب حمل العنزة مع الماء في الاستنجاء. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا شعبة عن عطاء بن أبي ميمونة سمع أنس بن مالك يقول كان صلى الله عليه وآله وسلم يدخل الخلاء فأحمل أنا وغلام إداوة من ماء وعنزة يستنجي بالماء. قال تابعه النضر وشاذان عن شعبة العنزة عصا عليه زج يعني أسنان. قوله هنا في الباب باب حمل العنزة مع الماء في الاستنجاء. العنزة طبعا في فتح العين والنون
العنزة هي عصا أقصر من الرمح ولها أسنان، ولذلك شعبة قال العنزة عصا عليه زج يعني أسنان، وقيل هي الحربة القصيرة. وفي الطبقات ابن سعد أن النجاشي كان أهداها للنبي صلى الله عليه وآله وسلم. لكن هنا هو خرج لحاجته، لماذا أخذ معه العنزة؟ قد يكون أخذها هي يعني قيل ليستتر بها. كيف يستتر بها؟ فإنه يضع العنزة ثم يضع عليها ثوبا يستره عن الناس، يغرز العنزة على الأرض ثم يأتي بالثوب فيضعه على هذه العنزة ليستتر به. وقيل يأخذ العنزة معه لأنه بعد أن يقضي حاجته يتوضأ ثم يصلي فيجعلها سترة. إذن هي إما أن يستتر بها عند قضاء حاجته أو يتخذها سترة بعد قضاء حاجته وبعد وضوئه، يتخذها سترة في صلاته. قال هنا تحمل لأنه كان إذا استنجى توضأ وإذا توضأ صلى، وهذا أظهر الأوجه والله أعلم. نعم تفضل. والله هذا يحتاج أن نراجع إلى، أنا ما رجعت لها، يعني هل هي الوساد من الوسادة؟ يحتاج إلى مراجعة. في هذا الحديث جواز استخدام الإحرار. يعني عبد الله بن مسعود هل كان من العبيد؟ لا، كان من الأحرار، ولذلك كان يستخدمه النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فدل على جواز استخدام الإحرار. لماذا؟ قال ليحصل لهم التمرن على التواضع. وكذلك يستفاد من الحديث أن خدمة العالم شرف للمتعلم. عبد الله بن مسعود متعلم، يتعلم من من؟ من النبي صلى الله عليه وسلم، فهو يخدمه، وهذه الخدمة هي شرف له، ففيه خدمة العالم وفي هذه الخدمة شرف لهذا المتعلم. باب النهي عن الاستنجاء باليمين. قال حدثنا معاذ ابن فضالة قال حدثنا هشام عن يحيى بن أبي كثير عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا شرب أحدكم فلا يتنفس في الإناء، إذا شرب أحدكم فلا يتنفس في الإناء، وإذا أتى الخلاء فلا يمس ذكره بيمينه ولا يتمسح بيمينه. قوله هنا باب النهي عن الاستنجاء باليمين أي باليد اليمنى. وهنا الإمام البخاري عندما قال باب النهي وعبر بكلمة النهي لأنه لم يظهر له في الحديث هل هذا النهي يفيد التحريم أم يفيد الكراهة، ولذلك ما قال باب حرمة الاستنجاء باليمين، وإنما قال باب النهي عن الاستنجاء باليمين، لأن الإمام البخاري رحمه الله أشار إلى أنه لم يظهر له هل هو للتحريم أو للتنزيه، وهذا يدل على أدبه رحمه الله رحمة واسعة. والذي نعم تفضل. عند الجمهور لا،
عند الجمهور النهي هنا للتنزيه وليس للتحريم، وخالفهم في ذلك أهل الظاهر وقالوا النهي هنا للتحريم. قال هنا: إذا شرب أحدكم فلا يتنفس في الإناء، فلا يتنفس، فلا يمس، لا يتمسح، هذه لا هنا كلها يتنفس ويتمسح كلها مجزومة، فدل على أن لا هنا ناهية، نا هنا ناهية. طيب لو قلنا نافية سنجزم؟ لا، سنرفع. لو قلنا نافية وليست ناهية فإننا سنرفع، لكن هنا لا ناهية، لا يتنفس، النهي عن التنفس. قال: وروي بالضم فلا يتنفس، روي بالضم، فدل إذا روي بالضم فتكون لا ليش؟ نافية وليست ناهية. فلا يتنفس في الإناء، يعني لا يتنفس داخل الإناء، لا يتنفس في الإناء يعني لا يتنفس داخل الإناء. وهذا من هدي النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه كان إذا شرب في الإناء فإنه لا يتنفس فيه. لماذا؟ لأنه غيره سيشرب بعده في هذا الإناء، فإذا تنفس فيه فإنه قد يدخل في هذا الماء من تنفسه شيء من فمه أو أنفه. قال: وهذا النهي للتأدب لإراية المبالغة في النظافة، إذ قد يخرج مع النفس بصاق أو مخاط أو بخار رديء فيكسبه رائحة كريهة فيتقذر بها هو أو غيره عن شربه، يعني عن شرب الماء. قوله: وإذا أتى الخلاء، يعني إذا أتى الخلاء أي فبال، فلا يتمسح بيمينه، يعني لا يستنجي بيمينه، لا يتمسح بيمينه يعني لا يستنجي بيمينه. قال: إذا شرب أحدكم فلا يتنفس في الإناء. وإذا أتى الخلاء يعني فبال، إذا أتى الخلاء فبال فلا يمس ذكره بيمينه، يعني وهنا فلا يمس ذكره بيمينه خص ذكر الرجل، وإلا تدخل فيه كذلك المرأة. ولا يتمسح بيمينه لا يستنجي بيمينه.